عشان نوقفكم بالشمس. صح صح. معلش انتم اهلنا واخوتنا ان شاء الله. نحن يا شباب بس سمع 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 رجاء يا شباب، انتم مثقفين. تفضل. شباب والصبايا، بناء على طلب المشايخ عندكم حكونا من سويدا من هنيك، تمام؟ انتم رح تطلعوا لهنيك ان شاء الله باذن الله. احنا مشان زيادة الامان وانتم اهلنا واحبابنا، مشان ندير بالنا عليكم، نحن جبنا بس دوريات الامن حتى تضبط الوضع بشكل سليم ويكون حركة سليمة ان شاء الله. مشان لا توقفوا على حاجز ولا حدا يقول لك اعطيني هويتك ولا حدا يقول لك انزل خلينا نشوف شو في بالشنطه، تمام؟ ان شاء الله الامور سلسه ان شاء الله. ان شاء الله احنا متجاوبين هالمسالة ان شاء الله. يلا حيكم. الله ييسر. يلا حيكم. نحن بس بدنا بناء على طلب المشايخ بسويدا، رجاء خاص، رجاء خاص يا شباب. تفضل. بتطلع كل باص بيطلع قسم، اول شيء بيطلع الصبايا بجهة والجهة الثانية بيطلع فيها الشباب، بناء على طلب المشايخ بسويدا، تمام؟ رجاء هلا نحن فورا بس سكرنا من هون بيطلعوا باص باص مشان ما تصير فوضى وتمشي الامور بسرعة. تمام. اذا تصير فوضى كلها تمام، كلنا اهل واحباب، الباصات كلها ماشية مع بعض. شكرا لكم. شكرا لكم. هلا الصبايا اول شيء بتطلع الصبايا على الباصات. يا شباب بعد اذنكم يا شباب، شباب الشباب شوي بس دقيقة دقيقة بس.